مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيباتي، اليوم جبت لكم un modèle de robe kabyle، جبه قبيليه شابه بزاف، يلبسوها بزاف هذا الموديل الناس تاع تيزي وزو، مشهورة عندهم. C'est un travail à la main، مخدومة باليد، خدمة متقونه وشابه. اذا مشاهدينا الكرام، نتمنى يعجبكم فيديو تاع اليوم، ونتمنى تدعموا القناة ديالي بالاشتراك ديالكم وب les j'aime و les commentaires، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله عن قريب، والى اللقاء.